أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم جسمه مقدس موتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه، والبراق مركبه والمعراج سفره سدرة المنتهى مقامه قاب قوسين، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين،
أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما بلغ العلا بكماله كشف الضجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله जिसे चाहा
در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا جسے چاہ در پہ بلا لیا جسے چاہ اپنا بنا لیا یہ تو ان کے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے بالا غلولا بکمالہ کشف دوجا بے جمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ